سلام سلام، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير حبيبة قلبي. كما راكم تشوفوا اليوم جيتكم بوصفة سهلة اقتصادية وبنينة بنينة بنينة. واش نقول لكم، حاجة منعشة باردة طبيعية تاني. واش نقول لكم، والله العظيم غير جا شوفوا مخيطو يمخمخ لكم مخكم، صح يمخمخ لكم مخكم. جوزوا تشوفوا معايا الوصفة، ما نطولش عليكم، نبداو بسم الله. واش عندي؟ عندي 4 حبات قارص صغار، ما همش كبار كبار كبار، كي يكونوا كبار ديروا 2 حبات هكايا صغار. درت 4 حبات كيما راكم تشوفوا. عندي كاس سكر، عندي نعناع وريقات تاع نعناع. غسلت القارص تاعي ونقيته وقطعته. تاني الورق تاع النعناع ما ديروش الغصان تاعو، ديروا غير الورق. والكاس تاع السكر هذا ما كان، والماء حاجة زيادة ما فيه. قلت لكم والله غير واحد البنه. و bien sûr blender، اللي عندها mixeur، اللي عندها ال bras. انا بال bras jamais سيتو، mais مولفه ندير les jus تاعي كامل في ال blender هدايا. قلت لكم درت القارص بعد ما غسلته وقطعته، نقيته وقطعته. درت الورق تاع النعناع تاني غسلتهم مليح ونقيتهم. قلت لكم ما ديروش الغصان. مع كاس تاع السكر. هنا درت 2 كيسان تاع الماء، ما عادي ديروا 2 كيسان ما عادي بارد عادي. هذه هي. وغلقوا عليه الله الله وخلوه يدور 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 يدور، surtout مع واحد صايم. واش نقول لكم، قلت لكم اقسم بالله تعالى غير جا ما شاء الله. سيوه العشاق المخيطو، même اللي ما يحبش يدير النعناع يقدر ما يديروش. mais انا درت قلت لكم مخيط وخليته يدور يدور وانا صايمه. واش نقول لكم، وريحه النعناع مع ريحه القارص تخلطت، قلت لكم دخلت في مخي. خليته قلت لكم يتخلط مليح حتى النعناع ولا مقطع، ما يبانش هكا بلا ما تصفوه، بس خاطر كاين اللي يصفيه. انا ما صفيتوش، خليته هكاك حلاوتها. شوفوا كيفاش مازالوا قلت لكم يتخلط يتخلط. وليك وجد في 5 دقائق كيما راكم تشوفوا الفيديو، ما فيهش 3 دقائق، ساهل même pas 5 دقائق. شوفوا فرغت. واش نقول لكم، اقسم بالله غير بنين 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 واحد الدرجة ما شاء الله. شوفوا القارص جا في فمي، شهيتكم ان شاء الله في الجنة. ما قلت لكم حاجة سهلة واقتصادية وبزاف بزاف بنينه، مع هايليك مع برج تاع قارص ديروه لداخل بنين. قلت لكم ما شاء الله والله العظيم. تلاقاو ان شاء الله فيديو واحد اخر، وصفه واحدة اخرى سهلة اقتصادية كيما العادة. سلام.